كلوفي فوق الجمك ناكل. هذه هي. سندخل بني عباس، مدينة بني عباس بعد غروب الشمس، وسنقيم بها أو سنقيم على أطلالها وسنغزوها غدا فجرا. ما رأيك يا وزير الحرب؟ وتقول هو أنا ولد عمي مخلق غادي يقول لي سنغزوها ليلا. ما تقول يا جرف الصحراء؟ تكلم، أصابك الصمت، ها؟ أصابك البكم. لقد قام النهار والليلة. أين نحن يا ابن العم؟ هل نحن على مشارف بني عباس. الله. ماذا تريد يا مولاي أن أفعل فيها؟ أرى أن القوم قد تجمعوا وأنهم سيغدرون بنا ليلا. يا بزاف عليك. Le plus danger رانا في ال réserve. ها ال réserve، ها ال réserve اسيدي، راهي تسيني عليه حمراء كثرة ما تسعاش. ياكلونا الذيوبه هنايا، ودي ما كان لا ذيب لا والو هنايا. donc نديرو لها l'essence اسيدي من الجيريكا اللي راهي في l'auto. خليها بالك نوصلوا كيسموها شروين، يكون station d'essence. شروين. واش كدير؟ تمام تمام، هذه رحله مليحه، هذه راك دير فيها حضر انا سيدي. شوف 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 الخضر، الاستاذ ورانا. الجامعي. ها شوف الاستاذ الجامعي ايش ترى يدير لنا. شوف يا هذا الدكتور محمد خاين هنا يا سيدي. اللهم صل في الفيسبوك. راه جدها في الفيسبوك ترى. سجل الضحى، سجل في شروين. هاكا.